السلام عليكم، كنتمنى انكم تكونوا بخير. مرحبا بكم في هذا الفيديو. اليوم غنديروا التتمه ديال الدروس ديالنا اللي كنا ديجا بديناهم، والدرس اللي سبق كنا درنا كومون سو سالوي اولا كيفاش نلقي التحيه، كيفاش نسلم على الاصدقاء ديالي اولا الاشخاص اللي خدامين معايا. شنا مجموعه ديال الطرق وتعلمنا كيفاش نلقيو التحيه على بعضياتنا. فاللي بغى يشوف هذا الفيديو انا غنخلي لكم لو لين وندوزو اليوم للدرس الجديد. بالنسبه للدرس ديال اليوم غادي نشوفوا كومون بريزونتي سون ايدونتيتي. فليدونتيتي هي تعريف، يعني كيفاش نعرف براسي، كيفاش نقول سميتي او النسب ديالي. Présenter son identité. Après les salutations, il est temps d'apprendre à se présenter en français. يعني من بعد ما تعرفنا على لي سالوتاسيون وشنا الانواع ديال التحيه، كنا شنا لي سالوتاسيون فورميل اي لي سالوتاسيون انفورميل اولا التحيه الرسميه والتحيه الغير رسميه. دابا غندوزو نشوفو كيفاش نعرف براسي. اول حاجه غادي نشوفو les questions les plus fréquentes pour demander le nom et le prénom. الاسئله اللي كنستعملوها بزاف باش نطلبوا من الشخص يعطينا الاسم ديالو والنسب ديالو. اول سؤال عندي comment t'appelles-tu؟ comment vous appelez-vous؟ الا عندي شخص واحد غادي نقول ليه comment t'appelles-tu. الا عندي مجموعه من الاشخاص غنقول ليهم comment vous appelez-vous. يمكن لي نستعمل comment vous appelez-vous باش نسول واحد الشخص اللي كنحترمو على الاسم ديالو. فماشي بالضروره يكونوا مجموعه من الاشخاص، شخص واحد كنحترموه غادي نقولوا ليه comment vous appelez-vous. شخص عادي صديق ديالي، شخص عاد تعرفت عليه بغيت نسولو كيفاش سميتك غنقول ليه comment t'appelles-tu. السؤال الثاني اللي يمكن ليا نطرح على شي واحد بغيت نسولو على سميتو غنقول ليه tu t'appelles comment؟ tu t'appelles comment؟ ما اسمك؟ عندي سؤال اخر يمكن ليا نستعملو مثلا votre nom votre prénom. بالنسبه لهذا السؤال الاخير فاحنا كنستعملوه عاده في المدارس اولا في الادارات. votre nom votre prénom يعني النسب ديالك والاسم ديالك. لو نون هو النسب، لو برينون هو الاسم. مثلا لو نون هو علامي، لو برينون هو احمد. votre nom et votre prénom. نسبك واسمك. دابا غندوزو نشوفو الاجوبه اللي يمكن نجاوب الا سولني شي واحد على الاسم ديالي. غنقول ليه je m'appelle John Dubois اولا je m'appelle احمد علامي. mon nom est نايلة مجاهد. mon nom est نايلة مجاهد. الاسم ديالي نايلة مجاهد. فهادو بعض الطرق يمكن ليا نجاوب بهم اي شخص سولني على الاسم ديالي. ندوزو نشوفو واحد لو ديالوج entre deux personnes، واحد الحوار ما بين جوج ديال الاشخاص. bonsoir salut comment tu t'appelles؟ je m'appelle Ahmed et toi؟ moi je m'appelle Sarah. نعاودو لو ديالوج. bonsoir salut comment tu t'appelles؟ شنو سميتك؟ je m'appelle Ahmed et toi؟ أنا سميتي أحمد وأنتي؟ moi je m'appelle Sarah. أنا سميتي سارة. الدرس ديال اليوم كما كتشوفوا سهله، درس بسيط تعرفنا فيه على كيفاش نسولوا الناس على الاسماء ديالهم وكيفاش نجاوبوا الا شي واحد سولنا على الاسم ديالنا. الفيديو المقبل غيكون على السن، يعني كيفاش نطلب من شي شخص يعطيني السن ديالو وكيفاش حتى انا الا سولوني على السن ديالي نجاوب. شكرا على التتبع. اللي عنده شي سؤال او ما فهمش شي نقطه
يخليها ليا في الكومنتير. والى فادكم الفيديو ونفعكم ما تنساوش تبارطاجيوه مع الاصدقاء ديالكم وديروا لي واحد الجيم وما تنساوش تابوناو. et merci pour l'attention.